الخوت، السلام عليكم. vlog جديد. كتمشي نضاف شي ضوء، ما حد كلشي واجد. نمشيو نتسركلو حتى الموطور la peau standard، donc ما نلقاو لا مشاكل لا والو. ما عرفتش واش نمشي نضاف نديرو ولا نمشي نضاف شي دويره بعدا في l'autoroute. المهم نخليكم دابا مع الطريق نتحركو دابا في شي جولة خفيفة خفيفة ظريفة. انا واقف هنا صافي، الكاميرا مقادة، voilà plan. نتخشاو من هنا السموحات. المهم نساو اليوم كاين الصهد. يقول لك لا وانت كتزيكزاكي على طول. المهم خرج ان شاء الله غير بالليل تساوي واحد شويه. مع الواقع هنايا شي كسيده، يا ربي السلام، ما هي كسيده، واو واو يا ربي السلام. فين نمشيو الخوت؟ شي نهار انت منطلق شي live نبدا نحقق في الامنيات. دابا غير نكابر نكابر، نبدا كنضحك معاكم. عمرني ما كابر. كتكون كتمزك شي مزيكا كتعطيك واحد l'énergie راه ما يمكنش، كتقول لك عفط، كتحمس دغيا. ازيد نبقى معاكم في هاد les vlogs. غادي كنسركل كندور الدار. دابا وليت كتعرفوني حتى فين ساكن، فين خدام، اللي مازال ما كتعرفوش فين خدام. الخدمة نخليها بعيدة، الخدمة علاش كتفوانا يا صاحبي؟ علاش كتفوانا يا صاحبي؟ علاش مشاو طريق خاوي قدامو في مفواني. بغا يسلم على صاحبو تا هو سايق estafette. واحد Dédicace لهاد الدري هذا، توانسو معاه واحد شوية. تفرقيه بروجو هاد الزاروسات، والله إلا أحسن صوت في المواطن، ما شاء الله، الله يبارك، تبارك الله، تفرقيه ها مدوام قدامك. اليوم تلقى راسك في يوتيوب، صافي مرحبا. غادي معاكم، الله يحفظك. واش من درب السلطان؟ واش يوم؟ وا مشرفين، راكم حدايا، راك حدايا. صافي هو فينا هو. ان شاء الله مرحبا، الله يودي اخويا، الله يكبر بك، الله يعزك. ها هو تلاقيتها مع جاري. حلاوة الام تي بالبو حاجة أخرى. ها هو كتلقى واحد المشاكل مع البوليس، غير هو شنو اللي كينسيني أنا مثلا في الصوت ديال الموطور، حاجة معروفة. هانتوما نعطيكم مثال، انت سايق موطور ياك، كدير به هاكي كيطيح فيك، صافي كيتهز داك الجهد، الله يبارك. صافي صافي مرحبا، الله يودي. هاد اللقطة الموطور كيطيح، صافي كتنسى، كتعرف راسك انت اصلا راكب في وحش. هاد اللقطة ديال انك راك راكب في وحش، والله الا كتنسيني في الصوت ديال الموطور. كاين كيبدا يطلع عليك كيبدا يقول لك الصوت ديال السكوتر، وهي خليه scooter، scooter وعجبني. باش نكملو التسركيله. كيبان ليا نطلع للدرب حتى هو ونضرب فيه شي دويره. اسمع الدرب ماشي دربنا زعما، درب كبير حدانا. المهم هذا فيديو خرج خفيف. هاد المرة الجاية نمشيو ندورو في المعاريف، عين الدياب، لونفا، نمشيو شوية من قناة مضوين بعدا. الدنيا عامرة عاوتاني، نبقاو مرة مرة نخيطو شوية. هذا فيديو خفيف ظريف، ما عرفتش شحال ضربت فيه، وصلت فيه دابا شحال، 13 دقيقة. المهم فيديو كما قلت لكم خفيف ظريف. صافي انا وصلت للدار دابا. هاد الدرب عندنا الخوت راه فيه ساكن. عييت اليوم كنت خدام ان الله بلا ناس. المهم غدا ان شاء الله غادي ندير vlog غندوي فيه على الموطور، علاش خديت هاد الموطور، علاش شريت 06 موطور الاحلام، شحال شريتو، نعطيكم كاع النمرة ديال السيد اللي باعو ليا. الموطور داخل من فرنسا ماشي من هنا. صافي وندوي على شي بلانات اخرين. المهم انا وصلت دابا، كان فيديو خفيف ظريف. غدا ان شاء الله نتقاشو، وما تنساوش ديروا like و subscribe على قبل ال motivation، صافي باش نتموتيف نزيد نلوح فيديوهات كثر. surtout دابا كاينين بزاف ديال ال playlists، الا دخلتو تشوفوا راه كاينين بزاف ديال les playlists. كاين playlist ديال اجواء عيد الاضحى، يعني كل عام ان شاء الله بقينا في الحياة ندير لكم الاجواء ديال العيد كيفاش كندوزها، سوا دوزتها في كازا ولا دوزتها في اسفي ولا دوزتها في، المهم على حسب فين غادي ندوزها. شنو عاوتاني خارجه بالليل اللي هي هادي نيت، هادي يلاه غادي نلوح فيها هاد الفيديو، donc يكون في اول فيديو تقريبا. دابا كل playlist عندي فيها فيديو. خارجه يومية اللي ان شاء الله غيكون فيها الفيديو ديال غدا في الصباح. شنو عاوتاني تسركيله ما كاين الهضرة لا والو، surtout لدوك الناس اللي كيبغوا ما كاينش الهضرة، غا صوت الطريق، الموطور واخا ما كيتسمعش، العافية شاعله فيه 105 في الحرارة. كيقول لك خذ 3 cylindres وفي هذا الصهد غيتفرقع. شنو les playlists اخرين اللي كاينين؟ المهم كاينين les événements، يعني شي event كان في المغرب نمشي ليه ان شاء الله حتى هو ندير فيه شي vlog، وشي حاجة كتعلق بالموطور، يعني شي حاجة عندها الميكانيك ديالو. كنت غنبدل شي حاجة، شي نصائح مثلا بالضبط على الموطور، واخا هذيك المهم على حسب. المهم طولت كثرت الهضرة، نتشوفوا ان شاء الله في شي فيديو جديد، وتصبحوا على خير.